السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. غادي نديرو واحد الجولة كيف ما كتشوفوا، وش نقول لكم، كنلقاها كنترجم الله انني نلقاكم على خير، تكونوا فرحانين، صحة جيدة، وتكون السعادة ان شاء الله دايرة عليكم كاملين. بغيت نشارك معكم هذا المنتوج اللي هو رائع، هاد الخديمه اللي شحال وحنا كنتسناو فوقاش توجد، فوقاش توجد مولاتها مسكينه، فوقاش توجد نعيمه. صافي ماشي مشكل، انا صابره معاك حتى توجد على خاطرها مسكينه. يعني هاد السيدة رعات لي الظروف، يعني حتى الا كانت عندي شي حاجة اللي هي يعني حرجه مثلا ومريت بها، كتقول لي خليك حتى تكوني مرتاحة. مع العلم انا ما كنقول لكمش ان الام ديالي كانت دارت واحد العملية جراحية، وكانوا بزاف ديال الحوايج اللي قبل من هاد العملية، والحمد لله الحمد لله. يعني هاد السيدة هادي رغم هاد الظروف وهاد الشيء، يعني كتقول لي خليك على راحتك فوق ما وجدتي، فوق ما وجدتي. كنشكرك اختي الكريمة بزاف على القلب ديالك الطيب وعلى الكلمة الطيبة ديالك، الله يجعلها لك في ميزان حسناتك. هادشي اللي غادي نقدر نقول. اما الا جيت نجازيك، واخا ندير اللي درت ما غاديش نجازيك، يعني على هاد الرقي اللي كاين عندك في الشخصية ديالك. ومن طبيعة الحال الناس الزوينين كتصدق لهم حتى الحاجة ديالهم زوينة. كيف ما كتشوفوا هاد البوفه اللي حاولت نخدمها بواحد الطريقة اللي هي مختلفة على الخدمة اللي خدمتها من قبل، وحاولت نوجدها للاخت الكريمة بواحد الطريقة اللي هي جميلة جميلة بزاف، وحاولت ندير لها واحد الزواقه اللي هي متناسقه، لا سواء مع المنديل ديال الطبلة ولا مع الفوالات ولا مع ال fond plateau، كلشي جاي مواتي. وحتى اللوين اللي اختارت هي اللي اختارته، قالت لي والو نعيمه عافاك بغيت هذا اللون هذا حمقني، مع كنا اختارينا شي لون واحد اخر، ولكن هي قالت لي لا هذا اللون هذا حمقني. كيف ما كتشوفوا انتم الصالون جاي معاه هذا اللون، يعني هذا اللون هذا يعني مجرد انه فيه الالوان تقدري ديريه في اي صالون، واخا تغيري حتى طلامط راكي غادي يجي مواتي مع الصالون ديالك، حتى الا بدلتي طلامط. علاش؟ حيت فيه اللوينات. راه ماشي كنقول هكا هي زعما كن باش زعما اللي بغى ياخذ من عندي ولا شنو، انا راه ما عنديش الاشكال في اللون، راه كنقولها لكم ونعاودها. اللي بغات شي حاجة، بغيتي بحال هاد الخدمة هادي نخدمها لك باللون اللي بغيتي واللون اللي عشق لك الخاطر ديالك. السيدة قالت لي عافاك اختي ديري ليا هاد اللون هذا ودخلي ليا فيه دوك اللوينات اللي بغيتي. حاولت ندير لها هاد اللوينات هادو اللي هما جاو زوينين وغزالين. كيف ما كتشوفوا جات هنايا نجمه على شكل، كنقول هاد المربع، كاين اللي كيقولها المربع، انا كنقولها نجمه، كاين اللي كيقولها المكاب، كل واحد شنو كيسميها. ودرت المخدة فيها هاد المكبات هادو جاو دايرين غزالين. وهنايا في هاد الطروفه التحتانيين درت لها هاد المكب هذا بهاد الشكل هذا، وجيت ودرت رش من الجناب على اربعة ديال الجهات، يعني فيما دورتي كتلقاي هذاك الشكل اللي بغيتي. وجات كبيرة في الحقيقة، جات كبيرة وحلوه وزوينه، حقيقة جات غزاله. يعني حتى الجلسة فيها فاش غادي تجي تجلس مولاتها فيها غتجلس بواحد الارتياحيه اللي هي رائعة، ماشي غادي تجلس وهي مقذوفه. انا ما عيني كبيرة، اش نقول لكم، هذا الشيء اللي عطا الله. حتى الا جات تجلس ما غاديش تجلس وهي يعني الجلسة محدودة، تقدر تجلس وهي مرتاحة، وفي نفس الوقت كاينه واحد الزخرفه اللي هي موراها غادي تعطيها واحد الجمال اللي هو خاص بالروح ديالها وبالذات ديالها، وفي نفس الوقت حتى بالمنزل ديالها، وكتعطيها واحد الهيبة، واحد الهمه، واحد الشموخ قدام العائلة ديالها وقدام راجلها وقدام وليداتها من طبيعة الحال، وقبل من هادشي كامل قدام نفسها. ما نساوش حتى الا بغيتي تقراي القران ديالك وتجلسي وتكوني مرتاحة وتدرسي الايات الكريمة ديال القران اللي حطها الله سبحانه وتعالى، غادي تجلسي فوقها وانت مرتاحة وحاسه بواحد الاحساس اللي هو رائع جدا، وسط واحد الالوان اللي هي جد زاهيه وكتشرح الصدر وزوينه. كيف ما كتشوفوا هذا الخضر هذا اللي كنقولوا له اما الكموني ولا ال pistache، كل واحد شنو كيسميه، انا كنقول له الكموني حيت كيشبه ليا الكمون. انتما هنايا. كيف ما كتشوفوا الحبكة اللي درت لها هنايا، يعني حاولت ما امكن نصايب لها شي حاجة زوينة. والثوب هذا راه رقيق، يعني ماشي الثوب المغلظ، درت لها هاد الثوب هذا ودرت لها ديك الحبيكه، جا كلشي على حقه وطريقه. وما نساوش زدت لها هنايا في القنت، هادو هي الاضافات ديالي. وحتى هاد البوفه راه ما كانش عواله عليها، قالت لي لك حرية الاختيار، انا كيعجبني نغير، ما كنبغيش نبقى دايرة هداك الشيء اللي كيكون دائما، على حقاش درت البوفات اللي سبقوا كان التصميم ديالي، يعني ما كانش التصميم ديال شي وحده اخرى، التصميم ديالي وبمشيئه الله سبحانه وتعالى. ربي هو اللي كيوهبنا هاد الابداع وهو اللي كيوهبنا هاد الهبة، الحمد لله يا ربي كنحمدك ونشكرك. درت هاديك البوفات وحطيتهم، وملي حطيتهم بقاو الناس كيديروا بحالهم، يعني انتشروا، ولدرجه انني لقيتهم في معارض يعني عبر الانترنت، يعني في فرنسا مثلا وفي دول واحد اخرين، في معارض كاينين تما في الخارج، وانا ما همني مشيت للخارج. ايوا لا اله الا الله، كل واحد المكتب ديالو كياخذو. الا كان خداو مني هذيك الفكرة ماشي مشكل، مادام انني كنحط الفكرة ديالي الا وكنشاركها مع الناس وباش ينقلوها، ومرحبا بالناس اللي ينقلوا وبصحة اللي نقل، والله يرزقكم حلال. غير الواحد فاش كيجي ينقل ماشي غادي يمشي يهبط عليا السوق مثلا، وتكوني نتيا تعذبتي وسميتو يجي يهبط عليك السوق وكيكونوا ناقصين، راه كينقصوا حتى في الخدمة، راه ما كيديروكش نفس الخدمة، راه ماشي نفس الخدمة. وكيقول لك لا راه ماشي سميتو، راه الابداع ماشي هو النقيل، ماشي copier coller. واش نقول لكم، لا اله الا الله، الله يهدي ما خلق، وكل واحد اللي دار شي حاجة ربي غادي يخلصوا. هادشي اللي كاين، حنا كنجاهدوا وكنكافحوا وكنتحاربوا مع واحد الرزق باش كما كيقولوا الله يطعمنا حلال، كنحاولوا مع الرزيق ديالنا باش نطعموا حلال وباش ناكلوا هذاك الشيء يعني براحتنا. وحتى ملي كنخدم شي حاجة وكتعجب الناس راه كنفرح، كنقول الحمد لله خدمت هذيك الحاجة جات زوينة وعجبات الناس، عجبات الناس ونالت الاستحسان ديالهم. وهذيك المراة اللي غادي تاخذها وهي فرحانة، علاش؟ حيت خدمتها لها وخدمتها لها مغايرة على الحاجة اللي في السوق. دابا هذيك الخدمة اللي خدمتها انا اول مرة، يعني دابا ولات منتشرة والناس كيبقاو يهزوا وكيحطوا، كاين اللي كتشد لك التصويره، تصوري البوفه ديالي انا اللي خدماها، انا اللي دايرة الرشمه ديالها، انا اللي دايرة داك سميتو الزخرفه ديالها. شنو دارت؟ كتمشي ودير عليها نمرتها وتحطها، وكنقول ماشي مشكل، كنقول ماشي مشكل، رزاق الله رزاق الله، ولكني هادشي راه ما كيبغيه لا الله ولا عبدو. واخا حتى حنا شي مرات كنهزو شي رشيمات ولا شنو كنقولوا سميتو، كينوضوا فاش كتهزي شي رشمه ولا شنو كيديروا عليك الهجوم. ولكني الحمد لله الحمد لله الرشيمات ديالنا راهم معروفين، والقناة ديالي اللهم لك الحمد معروفة والناس عارفينها، يعني وماشي ما كاينش بحال. علاش؟ حيت ماشي، علاش كنقول ما كاينش بحالها؟ ماشي انا ما كاينش بحالي، انا الحمد لله الناس بصح ما كاينش بحالي، ولكن كل واحد كيتميز، كل واحد عنده واحد المميزات خاصة. الحمد لله راه ربي خلقنا بعقلنا، كل واحد كيتميز بواحد الشخصية اللي خاصة به، واحد الابداع اللي خاصة به، اللي خاص به، وكيخدم الحاجة ديالو على حقها وطريقه على حساب الشخصية ديالو. كل واحد راه كيتميز. اللي بغيت نوصل لكم كلشي، كلكم راكم زوينين، كلشي المعلمات كلكم راكم زوينين، كل وحده راه كتبدع بطريقتها الخاصة. راه مازال كنتفكر واحد المنديل ديال الطبلة خدمته وحطيته، بقيت عرفتي كيفاش كنخدمو، راه خدمته بواحد الطريقة اش نقول لكم، لا اله الا الله. وملي جاو ينقلوا ما عرفوش ينقلوه، داروه بواحد الطريقة واحدة اخرى، يعني داروا واحد المجهود الحمد لله، ولكن راه ما وصلوش لهاديك الطريقة اللي خدمت بها. ولا الا تفكرتوا الناس اللي متابعيني راه كانوا جاو عندي شي ناس وبقاو كيصوروا وهداك الشيء، وكتقول لها هي صوري صوري، وكنت كنقول لكم شنو قلت لها راني ما مسامحاكش. علاش؟ حيت انا كيعجبني الواحد يصارحني يقول لي نيشان ها شنو كاين. قوة الهضرة اش نقول لكم، لا اله الا الله. المهم هي كنهضروا صافي، وسمحوا لنا على التطوال وعلى الهضرة. كنشكر الناس اللي متابعيني واللي كيتحملوا الهضرة ديالي. كاين شي مرات راه ما كنطولش عليكم، ولكن حاجة يعني خدمناها وتعطلنا فيها ودوزنا فيها بزاف ديال الوقت وتعذبنا فيها، ومن طبيعة الحال ودوزنا فيها بزاف د الحوايج، وجات واحد الجمالية اللي هي زوينة، خاصنا نعطيوها وقتها. لحقاش دابا هاد المنديل غادي يمشي عند مولاتو، وفي نفس الوقت خاصني نعطيه وقته. واش غادي ندير لكم انا دابا؟ خاصني نهضر خاصني نهضر خاصني نهضر خاصني نهضر باش نعبر على الاحساس ديالي. قدام هاد الجمال. دابا شحال من وحده اللي غتوصل لهنا وتسمعني كنهضر هكا غادي تمشي تمسح كاع الفيديو، تقول لك بناقص كاع عليا. ايوا مرحبا بكم، مرحبا والف مية مرحبا. كيف ما كتشوفوا هنايا هذا ال voile، ال voile كبير كيف ما كتشوفوا، فيه متر ونص على متر ونص. شوفوا الحبكة كي دايرة غزاله، لاحقة وطريقها، وشوفوا الخدمة كي دايرة، كلشي زوين. الخصه الوسطانيه هنايا، الخصه هذه كيف ما كتشوفوا، انا غادي نمشي للبوفه، هي هذه. غير انا في هاد البوفه هذه شنو درت لها؟ درت لها هذه هي من هنا، درت لها هاد الشجير من هنا هكا داكشي باش تعطي واحد الديكور عاوتاني خاص. وهنايا هاد ال voilات كيف ما كتشوفوا هنايا درت هاد النصوصه من هنا وجاو عاطين هذاك المنظر. في الحقيقة جاو زوينين، الله يعطي الصحة للسيدة اللي خدمات معايا هذا المنتوج هذا. وهنايا كنحاول دابا كنهبط هاد ال voile هذا باش نوريكم المنديل تحفة اللي شحال وحنا ساهرين باش نخدموه. الله الله، طاحوا ليا ال matériel ديال الزواق. شحال حنايا ساهرين باش نخدموه باش يجي زوين وغزال، وكنحاول كل مرة ندخل واحد الابداع اللي هو خاص بالمقارنة مع الخدمة الاخرى. واصلا هاد الخدمة ما كايناش في السوق بتاتا، ما تلقايهاش، ما تلقايهاش، ما تلقايهاش. تقدري تلقاي شي حاجة كتشبه لها ويجيب لك الله، ولكني راه ما تلقايهاش. هادشي اللي نقدر نقول لك. وكل واحد كيتميز. كاين دابا بحال واحد السيده، دابا واحد السيدة دات واحد السيدة واحد منديل ديال الطبله، بمعنى سرقاتو لها، فهمتوني؟ بمعنى سرقاتو لها. قالت لها شي هاد المنديل انا خديته من قبة السوق، وراني خديته هادي وراني هادي، ولكن هذاك المنديل اللي خديتيه راه ما كاينش بحالو في قبة السوق، راه اللي خدماتو راها عارفه شنو خدمات فيه، راه ماشي ما كاينش بحالو في قبة السوق. واخا يجيو يخدموا بحالو غادي يخدموا بطريقة اللي هي مختلفه، واخا يخدموا بحال هذاك المنديل باه ولد عمو ما غاديش يخدموا، على حقاش كل مرا كتميز بالخدمة ديالها. بحال دابا مثلا غير هاد الحبكة كنقاد هاد الزيف ما بغاش نحطو هكا، بحال مثلا غير هاد الحبكة هادي، ها هي مثلا هاد الحبكة هادي اللي كتشوفوا راه مولاتها بوحدها. نقدر نعطي لمراه وحده اخرى اللي تحبك عاوتاني تحبكو بطريقة وحده اخرى. راه كل وحده كتميز، كل وحده كتميز وكل خدمة كتميز. شوفوا الخدمة كي دايرة هنايا. انا عجبني في الحقيقة هذا المنتوج بزاف. ما عرفت شحال غادي يجلس ليا من دقيقة هذا الفيديو هذا، ولكني غادي نشرح لكم كلشي علاش، حيت السيدة اللي خدمت لها خاصني نشرح لها ونبين لها هذه الخدمة. كيف ما كتشوفوا هنا الثوب غزال رائع وفن، الرشات ها هما كيفاش متقلين. شوفوا الثوب كي داير، شوفوا هنايا هاد النجمة راه جاية دايره، جاية دايرة على الجناب ديال الطبله. تقدر الا كنتي اختي عندك طبله كبيرة غادي تجيها عاوتاني غاية اكثر من هكا، ولكن هنا جاية بحال هذيك الهدوب اللي نازلين على ال nappe من الجناب، وهذاك عاد ال nappe الثوب ديالو من التحت. والخصه كبيرة راه تقريبا غادا حتى ل 50 سنتيم على 50 سنتيم مربع اللي كاين عندها في هاد الخصه هادي. شوفوا كي دايرة، فيها اربعة د الكوزات، وهذوك الكوزات المتقلين، الكوزات متقلين. وحاجه واحدة اخرى اللي بغيت نوضح لكم هنا، هاد الثوب هذا شي شوية ما شوفوا كي ذهبي مع كاع كيعطي ال brillant، عطي ال brillant، والغرزه ديالو رقيقه رقيقه بزاف، يعني اكثر من la toile. راه كنقولوا la toile هذا راه احسن من la toile، حيت اصلا الثوب هذا كناخذوه بثمن اللي هو طالع، كيكون غالي على la toile. وشوفوا هنا الغرزه جاية رقيقه وجاية هاد الكوزه رقيقه. وحتى هنايا عاوتاني حتى هاد الثوب راه رائع زوين، راه ما يتحبب ما حتى شي حاجه، ولكن جاية شي شوية مفرعه، كنقولوا حنا وزهرنا. ولكن هاد الثوب هذا في الحقيقة اللي جا في هاد السيدة هذه ما شاء الله غزال ورائع وتستاهل كل خير، في الحقيقة تستاهل كل خير. ها انتم شوفوا الزخرفه والجمال اللي كيتميز به هذا المنديل ديال الطبله. يكفي اختي الكريمة غادي تحطيه وتحطي المأكولات ديالك. هاد الزيفه الا بغيتي تحطيهم معاه تحطيهم، ما بغيتيش ما تحطيهمش، ولكن الا خدمناهم لك حتى هما غزالين. شوفي الخدمة كي متقله، الزيف فيه 50 على 50، كلشي على حقه وطريقه، بصحتك وراحتك حبيبه، بصحة وراحة. نشوف كيفاش حطيتوها، كيفاش حطيتو مع دابا هذيك اللي مولفين. هذه راه الخدمة زايدة فيه، علاش؟ بالمقارنة مع les nappes اللي كنخدم انا اللي بحال هادو، هذا راه زايدة فيه، لحقاش هاد النجمة هادي جاية كبيرة كبيرة بزاف بالمقارنة مع الاخرى. وجيت للوسط ودرت لك هاد الخصه هادي كبيرة، ودخلت عليها واحد اللعيبات هنايا جاية نعطي واحد الحلاوة اللي هي فنه. غادي ندوزو البنات، ندوزو هنايا ناخذ هاد المنديل ديال الطبلة، واحد التصاورات ضروري. واو ما شاء الله ما شاء الله، اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. شوفوا هنايا البنات، هنا هذا ال voile، ال voile اللي كي شنو كنقولوا له، الصغير. هذا ال voile الصغير، ال voile الصغير فيه حتى هو خصه في الوسط وفيه الرش من الجناب، ولكن كله عامر رش، جا غزال حتى هو بصح سمولاتو. وهنايا ما نساوش ال fond plateau كيف ما كتشوفوا درتو بواحد التشكيلة اللي هي زوينة. هاد عجباتني هاد الخدمة هادي قلت نديرها. والزيوفه جايين بحال الشكل طويل، غير هما مخدومين هكا في القنت، ودرت حطيتهم بهذا الشكل هذا. كاين اللي كيبغي هاد الزيوفه، كاين اللي ما كيبغيهمش. اش نقول لكم، انا ما كيبان ليش انا هاد الزيوفه مطلوبين، ولكني كنديرهم على حساب الناس، كل واحد شنو كيبغي. كاين شي مرات كديري هذوك الزيوفه كتحتاجيهم انك باش ما يتحرقولكش اليدين مع الكاس ديالها كيكون سخون، ما كتبغيش سميتو. ال voile الثاني كيف ما كتشوفوا حتى هو هذا، شوفوا كي جا هنا، ما شاء الله ما شاء الله. نتوما التشكيلة ديال البلاطو، هذا البلاطو هذا حطيته هكا باش يجي عطي الديكور مع التستيفه. وما نساوش واحد الحاجة هنايا شنو بغيت نوريكم، وكل شيء الخدمة الاتقان، ها نتوما ما كاين لا تمازي لا حتى شي حاجة. باش تعرفوا البنات، حتى البنات اللي كنختارهم باش يخدموا كان بكل عناية. شوفوا هنا هذا، هذه درتها هنايا على الصندريه، شوفوا كي جات زوينة ياكو، جات غزاله. ولكني هذه انا ماشي درتها على وديت الصندريه، درتها على وديت الكوانات، على القنوته، على القنوته. هما هذه كلها دايرة بحال هكا. سين انا غادي نحيدها من هنايا باش غادي تشوفوا كيفاش عامله. انا هي قلت راكم شايفين هاد دايرة ربيج فوق هاد الكوانات، عاد حيد وحط، ما بغيتش نحط عليهم شي حاجة هاد ديال السيدة. هانتوما شوفوا كيف مربعه فيها 70 ولا اكثر، حيت انا كنديرها وافيه باش تجي حتى نازله. وجبت هي القنوته حيت هنايا انا عارفه. هانتوما شوفوا بحال هاد الزواقه هادي، شتي كي مغطيه، راني غطيتها وقات هذوك القنوته خاويين. شوفوا هاد البلاصة عاوتاني هادي، ها هي فاش جيت نحط عليها هادي، هي زوينة ولكن تغطات لي الزواقه، مغطيه الزواقه حاطه فوق هاديك اللعيبات اللي دايرة تماكين. بالمقارنة مع هادي درت لها هي القنوته باش حتى ملي تحط الصالون كيجي هاد القنت هذا مخدوم بحال هكا، واخا سميتو جاية هاد القنيت هذا ورش هكا خلاص في الوسط. وهاد السلته اللي كاين هنايا ولا الشجر اللي كاين هنايا جاي عاطي حتى هو الديكور. وهنايا باش نعزز المنتوج ديالي حاولت نصورو هنايا هكا مع سميتو مع النار بهاد الطريقة هذه فوق هاد الصندريه، وكنغطي لها رجيلاتها باش ما يبقاوش مالين. الحاجة اللي كتكون بحال مثلا هاد الصندريه الجميلة، حتى الحمد لله يا ربي حمدتك وشكرتك عليها، يعني اللهم هكا ولا بلاش، اللهم هادي ولا بلاش. بعدها هي مصوره وكديري عليها داكشي اللي بغيتي. مرحبا بالجميع، وكنترجم الله انني ما نكونش تقلت عليكم، ما نكونش طولت عليكم. هذا الشيء في الحقيقة رائع، وكنشاركو مع الناس دياولي. علاش؟ حيت رائعين، وحيت كنبغيكم وكنشارك معكم هاد المنتوجات اللي هي رائعة. اللي بغات شي حاجة بحال هاد الشيء تواصل معايا. راه ماشي الخدمة ديالنا الحمد لله راها معروفة في السوق، الناس كيعرفوني. راه هي الا تعطلتو شحال هادي باش ما بنتش ولا شنو، راه هي نظرا للظروف. علاش؟ حيت شي مرات كتوقع لك شي ظروف اللي كتعجزي انك ديري تكوني مواكبة السوق ومواكبه الوقت مع الناس. هذاك الشيء علاش. اما الافكار والاساس ولا الاصل راه كيبقى اصل، والباقي كيبقى غير تقليد. الاصل كيبقى اصل والباقي غير تقليد. الحمد لله حنايا كنحاولوا نبينوا الصناعة التقليدية ديالنا، وكنحاولوا نعززوا هاد الصناعة ديالنا، وفي نفس الوقت كنكونوا مفتخرين بالبلاد ديالنا، وكنحاولوا نبينوه دائما بأبهى حله واجمل صوره قدام العالم كامل. وكنذكر نزيد نذكر واحد السيدة كانت خدات من عندي واحد المنديل ديال الطبلة في الازرق، هي خلاص ماشي مغربية، من قطر، وخداتو من عندي. الحمد لله وصلها ولو انه تعطل. يكفي انني يعني وصل لك المنديل ديال الطبلة وجا حتى لعندك الحمد لله، وراكي دابا راكي كتستعمليه، وكنظن انه راه غادي يكون عجبك بزاف وغادي تكوني فرحانة به. يعني واخا قلتيها ليا، قلتي لي راكي فرحانة به وداك الشيء، الحمد لله انا كنمثل بلادي اللي هو المغرب، البلاد ديال الاصالة، بلاد ديال الرقي، وبلاد ديال كيفاش نقولوا لها، ديال الكلمة، وبلاد ديال كيفاش غادي نفسر الناس المغاربة. عافاكم حتى نتوما قولوا لي البلاد ديالنا باش كتميز بالترحاب وبالشخصيات الزوينين والظريفين وبزاف ديال الحوايج اللي كيتميز بها هاد البلاد. انا اهم حاجة عندي هي صوره بلادي تبقى زوينة. راه فاش كنخدم مع شي وحده، سواء كانت داخل المغرب او خارج المغرب، مغربية ولا ماشي مغربية، انا كنمثل بلادي. راه ما نبغيش شي واحد يقول على شي وحده مغربية ولا شي وحده تقول على شي وحده مغربية ان هادوك المغاربة ما كيخدموش بقلبهم وما كيخدموش بعقلهم، ومثلا ولا نقولوا مثلا راهم كيغشوا ولا كيسرقوا ولا كيديروا شي حاجة. الحمد لله، الحمد لله كنمثل بلادي احسن تمثيل، وكنترجى من الله ان الناس كاع كاملين اللي كيخدموا مع المغاربة كيفين ما كانوا يلقاو فيهم الصدر الرحب والتعامل الحسن اللي يخليهم دائما فرحانين حيت جاو البلاد ولا قصدوا شي ناس مغاربة. كنشكرك بزاف اختي الكريمة، قصدتيني، ومرحبا بك في اي وقت، ومرحبا بالناس كاملين، الناس اللي كيقصدوا نعيمه المكناسيه او اي وحده مثلا طرازه وكانت كتخدم بتفاني. انا ما كنفيش شي وحده، الحمد لله عندنا الطرازات وعندنا اي واحد اللي كيميزنا هاد الصناعة التقليدية. راه الخدمة التقليدية ديال الصناعة التقليدية راه حتى هي راه عندها ما يتقال، والناس اللي كيخدموها راه عارفين شنو كنقول. مازال كنتذكر واحد السيدة حتى هي شنقول لكم منين اين بلاد، يعني حتى هي بلاد يعني اصلا ماشي مغربية، تقدات من عندي. تخيلوا الحمد لله، يعني هذا كيبين الشخصية اللي كنتميزوا بها حنا كمغاربه. وانا يعني كنمثل المغرب، خاصني نكون واحد المثال اللي هو جميل وزوين قدام العالم كامل. هاد السيدة كانت قدات من عندي زار ديال الناموسيه، خدمت لها حتى وجدتو، عطاتني العربون وجدتو لها. فاش صيفطات لي الكماله ديال الفلوس ما صيفطات ليش ال transport. قلت لها راه ال transport ما صيفطتيش، سكتات. قلت انا مادام هي سكتات ما غاديش نقول لها حتى شي حاجة. صيفط لها، وحق الله الا صيفط لها. وهذاك الثمن ديال ال transport هذيك الوقيته كان تقريبا 1000 درهم، واخا هكاك وكملتها وقلت ماشي مشكل، ولكني الصورة ديال بلادي تكون دائما مزيانه. ما كنبغيش نتعامل خايب مع الناس باش كتبقى صورتي زوينة وباش نسمع ولا باش تبقى ليا هذيك الله يرحم الوالدين دائما في الجريدة ديالي ان شاء الله. شكرا لكم بزاف، سمحوا لي طولت عليكم. فرصة سعيدة ان شاء الله حتى الفيديو جديد. كنترجى بالله ان هذا الفيديو يكون راق لكم وعجبكم وتكونوا ارتاحيتوا معايا وانا كنقدم لكم هذا المنتوج هذا، وكنترجى من الله ان التقديم ديالي يكون يعني في المستوى. شكرا لكم بزاف ملي صبرتوا عليا، واللي بقى حتى لهاد الوقيته يخبط like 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 من الاول كاع نتوما خبطوها، ولكن يخبطوها دابا وديروا لي واحد التعليق وقولوا لي راه حنا بقينا حتى لهاد الوقيته باش نعرف الناس الحباب ديالي اللي كيعشقوا. كل ما كنقدم لهم بكل حب وتفاني في العمل. كنحبكم بزاف وفرصة سعيدة ان شاء الله حتى الفيديو جديد ان شاء الله، نلقاكم على خير.